السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معاكم عباد من فقرة فيديوهاتكم اليومية. أنا ورا؟ وحيد الأرض دون راح للمصور دون وكان عاوزه يهرش له في بطنه. الطريقة دي اسمها الدبل رينش ميثود، وهي طريقة سهلة جدا عشان تكسر القفل. Second one at a 90-degree angle. So let's see what happens when we try this. Okay, looks like we broke something, but it's not completely open. Let's try that one more time. There we go. في وقت من الأوقات في القرن الأول الميلادي في قبيلة بدوية في السعودية نحتوا المقبرة دي في صخرة كبيرة. في أكتر من 100 مقبرة شبهها متبعزقين في الصحراء. المقابر دي اتبنت للأغنياء والناس المهمين في مجتمعهم. حالة لو ما كنتش تعرف، دي الطريقة اللي بياكل بيها خيار البحر. بيمشي على الأرض ويرمي رملة في بقه وبيهدم أي حاجة عضوية يقدر يلاقيها. See the holothurian doing here again is consuming sediment. They are able to eviscerate their guts, for example, and that will then stick to the predator and confuse them. Happy baking, everyone. Here we have some brioche dough, which goes into a bun divider. Push this down, divide it, and now we're going to round it for a few seconds. And voila, you have equal 36 pieces. الشركة دي عملت جهاز بيخليك تعمل هولوجرام متحرك خاص بيه. And you look at it and you interact with it, there's no clunky headgear, there's no extended setup. ودي نهاية فيديو النهاردة، واتمنى انك تكون شفته للآخر وما تنساش اللايك والاشتراك. سلام.